السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، اليوم إن شاء الله مجموعة من الأسئلة تعجبكم، حاجات مميزة. في الاختبار بيجي لنا يا جماعة مجموعة من الأسئلة السهلة عشان الطالب يطمن ويحل، وفي أسئلة تانية تحتاج منك مثلا دقيقة تحلها، دقيقة ونص، دقيقتين، ساعات. احنا يا جماعة النهاردة مجموعة من الأسئلة المميزة اللي هي محتاجة منك شوية تفكير بسيط. تمام كده. الحلقة جاية بإذن الله تجيب مجموعة تانية، ولو في حد عنده شيء صعب أو شيء يعني محتاج شرح أو كده ابعت لي، راسلني، وإن شاء الله نشرحها بإذن الله الحلقة التانية. أول سؤال بيقول لي: اختبر محمد 4 اختبارات قدرات متوسط درجاته 85. كم عدد الاختبارات التي لا يمكن لمحمد الحصول على 85 درجة؟ طبعا لا يمكن، خلي بالك من على 85 درجة فيها. كلمة يعني متوسط، يعني متوسط يعني مجموع الأعداد والبيانات على عددها. طب أشهر حالة عندنا اللي هو يجيب إيه؟ في كل مادة 85. طبعا ونقسم كله على كام؟ على عدد اللي هو 4 يا شباب. كل ده بيساوي برضه 85. لما أضرب ضرب تبادل يا جماعة هيبقى 85 زائد 85 زائد 85 كمان 85 يا جماعة، كله بيساوي 4 ضرب 5. ما ضربهاش، خليها زي ما هي، خليها زي ما هي يا شباب. طبعا دي أشهر حالة. طب ممكن الحالة التانية، ممكن مثلا ينقص من دي واحدة تبقى 84 مثلا. أقدر أنقص من دي واحدة تبقى 84 ودي تزيد تبقى 86 عادي. كده جاب في حالتين. واضح كده؟ يبقى عندي حالتين يا جماعة ممكن. طيب هل ممكن يا جماعة كلهم حاجة غير 84؟ أو ممكن أنا زي أصل زاويته هنا، ممكن أنقص برضه مثلا هنا 2 بقى تبقى 83، وتزود هنا يا جماعة عند 2 تبقى 87. هكذا عادي. كل الحاجات دي بسيطة جدا، سهلة. طب الحالة التالتة يا شباب، هل ينفع 3 منهم بس 85؟ دي الحالة المستحيلة. كده يا جماعة 85 85 85، والرقم الرابع ده هيكون كام؟ يعني حاجة مختلفة عن 4 عن 85 وتيجي برضه 85 ضرب 4. طبعا ده يا جماعة مستحيل، إن هي نقص من هنا هزود فين؟ تمام كده. يبقى جميع الحالات ممكنة إلا إن يكون يا جماعة يحصل على كام؟ تلات بس، أرقام 85 أو درجات 85. السؤال التالي يا شباب: في شركة سعودية يوجد بها 84 موظف يتقن إما اللغة العربية أو اللغة الإنجليزية أو كليهما معا. إذا علمت أن 20% ممن يتقن اللغة العربية يتقن الإنجليزية، وأن 80% من يتقن الإنجليزية يتقن العربية، كم موظف يا جماعة مشترك يتقن اللغتين معا؟ لو فرضنا مثلا يا شباب إن اللي بيتقن اللغة العربية س، واللي يتقن اللغة الإنجليزية ص. خلي بالك قال لك هنا إيه؟ 20% من س بيتقن الإنجليزية اللي هم دول يا جماعة. في نفس الوقت 80% من صاد بيتقن العربية اللي هو نفسهم دول يا جماعة نفسهم. معنى كده إيه؟ معنى كده إن 20% من س هي نفسها 80% من صاد، وده مفتاح الحل. خلي بالك. طبعا حل بالتجريب يا جماعة، بالتجريب. هفترض مثلا إن 20% يعني 20 على 100 يا جماعة من س اللي هي نفسها مختصرة على بعضها هيدينا خمس، يعني خمس س بتساوي 64. لما أجيب س بس اضرب كله في خمس في 5 يبقى هيدينا هنا 300 وكام؟ و20. طبعا ده رقم أكبر من رقم الأصلي 84، فالحل ده حل يا جماعة ده حل خاطئ. تمام كده. هنجرب الحل التاني. هفترض مثلا إن س بتساوي إن المشترك بينهم 16، يبقى 20% دي نفسها خمسة يا جماعة. خمس س هتساوي 16. اضرب في 5، الس هتساوي 80. جبنا س يا جماعة خلاص. طبعا رقم أقل من الرقم الأصلي فمعقول. شوف الصاد، هقول له هنا إن 80% يا جماعة. 80% يعني إيه 80%؟ هي 80 على 100، أما اختصر مع بعضها على 2 وعلى 2 هيديني 4 على 5. يبقى 4 على 5 من الصاد هتساوي 16. عايز صاد لحالها اضرب في كام؟ في 5 على 4. صاد هتساوي 16 في 5 على 4، مقلوبها يعني. ده مع ده في 4 يا جماعة، يبقى صاد هتساوي كام؟ صاد هتساوي 20. جبنا س وجبنا صاد مجموع مع بعض 100. خلي بالك 100، 8 زائد 20 100. ولكن في اصله هو قال لي ايه؟ قال لي ان س زائد صاد المفروض تكون كام يا جماعه؟ المفروض تكون عندك 84. اطرح 100 ناقص 84 هيدينا 16. نفس الحل اللي بتقول يا جماعه. اذا حلنا صح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بيقول لي هنا ما رقم احاد الرقم ده يا شباب؟ 220 تكعيب في 333 أس 7. تلاحظوا في المنصف عندك ساعات يقول لك ايه؟ ارقام مشابهه زي كده يا جماعه. لما تلاقي ارقام مشابهه زي كده اعرف ان في خطا عندك،
أو أرقام مش مكتملة، يعني إجابات خطأ مثلا أو كلام من ده شباب، أو مفيش إجابة عندك أصلا. طب ناخدها من الأول يا شباب. الأول 2 أس 3 بتساوي كام؟ هات بس الآحاد فقط ده، الآحاد، والآحاد هنا يا جماعة 2 أس 3 بتساوي 8 معروفة. طب يا جماعة 3 أس 7 بتساوي كام؟ طبعا عندي كل رقم له دورة، يعني مثلا يا شباب رقم 3 ده 3 أس 1 بتساوي 3 أس 2 بتساوي 9، 3 27، 3 أس 4 حوالي 80، وهكذا يا جماعة. طب 3 أس 5 بكام؟ اضرب ده في 3 يا شباب، يبقى 3 وهنا 3 في 8 24. تلاحظوا الرقم ده اتكرر تاني، خلاص هو اتكرر مرة تانية، 3 هيتكرر مرة تانية. إذا يا جماعة الدورة عندي بتتكرر كده بس 4 مرات، 4. يعني هوضحها أكتر، هكتب بس الأسس: 3 أس 1، أس 2، أس 3، أس 4، أس 5، أس 6، أس 7، أس 8. مثلا أس 1 يا جماعة كانت 3، لحد 3. أس 2 كانت 9، أس 3 كانت 7، أس 4 كانت 1 ل81، أس 5 يرجع من تاني يا جماعة تاني إيه 3 تاني، ثم 9، ثم 7، ثم 1، وهكذا. يبقى اللي يهمني مين؟ ال7. الأس 7 يا جماعة بتساوي كام؟ أحدها كام؟ 7. طب أس 3، 2 أس 3 بتساوي كام؟ أحدها برضه 8. يبقى الحل هضرب 8 في 7 ب56 يا جماعة. أحدها كام؟ رقم الأحد عندك لازم يساوي 6 هنا، ولا إجابة مكتوبة 6. الصح طبعا يا جماعة كل واحدة منهم تكون إيه؟ تكون 6. إذا كان باقي قسمة س على 7 يساوي 4، وباقي قسمة ص على 7 يساوي 3، طبعا باقي قسمة ص في س على 2 يا جماعة على 7 هتساوي كام؟ أول يا جماعة عشان تقول لك س على س مثلا على 7 بتساوي عدد، والباقي عندك 4. أقرب رقم يا جماعة، أقل رقم ينفع يتقسم على 7 والباقي يكون 4 هو 11. 10 على 7 فيها 1 وبقى 4. طب يا جماعة كم على 7 يكون الباقي عندك 3؟ طبعا على 10 هيديني 1 والباقي كام؟ والباقي 3. يبقى س يا جماعة السين أقل رقم ليا ممكن يكون 10، س ب11، وصاد بتساوي كام؟ أقل حاجة 10. طب باقي قسمة صاد في س يعني 10 في 11 110 على 2 هتساوي 55 يا جماعة. اقسم الرقم ده على 7 عشان الباقي كام؟ يهمني الباقي. 55 على 7 أقرب حاجة ليها، 7 في 7 ب49 صح؟ يعني فيها 7، والباقي كام؟ 49 من 55، الباقي يكون يا جماعة 6. أختار 6. إذا كان مقدار الربح في السنة الواحدة 10%، ما مقدار الربح بعد 3 سنوات يا جماعة؟ هنا بقول لي مقدار الربح ربحت كام في الآخر بعد 3 سنوات. أنا هفترض إن مثلا مبلغ عندي يا جماعة أول سنة معايا مثلا ولتكن 100 ريال، أي مبلغ مثلا 100 ريال مثلا، اعتبره 100 ريال. طب بعد يا جماعة السنة الأولى أصبح كام؟ 10%، يعني أصبح 110%، 110. تمام كده؟ يبقى بدأت السنة الجديدة التانية معايا 110. الربح كام؟ 10%، هقول له 110 ضرب 10% يا جماعة على 100 واختصر صفرين مع صفرين 11. هزود يا جماعة 11 على 110 يديني 100 كام؟ 121. أبدأ السنة يا جماعة الجديدة التانية 121، نهايتها اللي بعد 3 سنين يعني يا جماعة هتصير كام؟ أضرب 121 في 10 على 100، غير الصفر مع الصفر، اقسم 121 يا جماعة على 10، أحط الفصل بس الأرقام بعد رقم 1 زي كده. يبقى هزود على 121 يا جماعة 121 على كام؟ 12.1. الفصل دي زي ما هي، عندك 3، وطبعا يا جماعة و2 و1 كام؟ 3 برضه، وهنا 1، يعني مبلغ 133 في كام؟ 1/10%. يعني يا جماعة زيادة كام عندك؟ الزيادة 33 اللي فوق 100 1/10. ماشي يا شباب، أختارها طبعا دي آخر واحدة. السؤال اللي بعده، ما الحد التالي في المتتابعة ده يا جماعة؟ طبعا قلنا قبل كده المتتابعات دي ملهاش يا جماعة قاعدة خالص، لازم أفكر بزيد ازاي وبنقص ازاي، بالضرب ولا بالجمع؟ طب بضرب في كام؟ تلاحظ يا جماعة هنا الواحد أصبح 2، ممكن يكون زودت 1 مثلا، و2 بقت يا جماعة
6 زودت 4 أو ضربت في 3. طب 6 يا جماعة بقت 15 دي زودت كام؟ أنا زودت 9. لكن ينفع ضرب؟ لا طبعا ما ينفعش ضرب. طب 15 زي ما زودت عليها بقت 31 يعني زودت 16. تلاحظ كده يا جماعة الأرقام دي 4 هنا زودت 1. إيه الأرقام دي؟ مربعات الأعداد. مربع الواحد بواحد، مربع اتنين باتنين، مربع تلاتة يا جماعة 9 وهكذا. مربع الأربعة 16 وهكذا. يبقى اللي بعده يا جماعة أزود كام؟ مربع الخمسة اللي هو 25. اجمع 25 31 هيدينا 56. بعده المتتابعة 3 5 إلى ما لا نهاية يا شباب. واللي كل حد يساوي متوسط الحدود السابقة له. ما قيمة الحد رقم 1468. طب نحاول يا جماعة نجيب اللي بعده. هو أول حد عمل كام؟ 3. اللي بعده 5. اللي بعدها أجيبها إزاي؟ اجمع 3 زائد 5 واقسم على 2. 8 على 2 يدينا كام؟ 4. يبقى يا جماعة حد 4. طب عايز أجيب اللي بعده. مش هنجيب كله طبعا بس نحاول نجيب القاعدة بس. نجمع كله يبقى دول 8 زائد 4 12. عددهم كام؟ 3 يدينا 4. يبقى الحد يا جماعة اللي بعد 4. اجمع كله قلنا 12 كمان 4 16 على كام عدد؟ 1 2 3 4 على 4 هيديني برضه يا جماعة 4. معنى كده إيه؟ إن جميع الحدود يا جماعة أربعات كلها أربعات. يبقى الحد رقم 1468 هو يساوي 4. في روضة ليها 300 طفل ونسبة البنات يا شباب 1 إلى 4. البنين إلى البنات 1 إلى 4. تمام كده؟ طيب قال لي إذا تم إضافة 20 بنت كم ولد نضيف لنحافظ على نفس النسبة؟ يعني يا جماعة الأول نعرف نجيب الأول بنين كام ولاد كام؟ أعرف أجيب كلهم 300. هنجمع يا جماعة الأجزاء دول مع بعض ب5. اقسم 300 على 5 يجيلي إيه؟ قيمة الجزء اللي عندي هيديني 60. اضرب 60 في 1 بنين كام يا جماعة؟ ب60. طب 60 في 4 يا شباب طبعا 24 نحط الصفر 240 مجموعهم فعلا تساوي 300. طيب يعني معنى كده يا جماعة إيه؟ نقولها تاني. يبقى 60 على 240 النسبة بتساوي 1 على 4. هزود يا جماعة هنا قالك للبنات 20 بنت أصبحت 260. يبقى أزود قبلها هنا كام؟ مقابلة النسبة زي ما هي أزود س. اضرب يا جماعة تبادلي. أول ممكن أختصر مثلا على 4 فيها 1. 62 على 4 يا جماعة ده إيه؟ 26 على 4 فيها 6 يبقى معانا 2. تبقى 20 على 4 فيها 5. طبعا دي بتساوي 1 يا جماعة معناها البسط يساوي المقام. يعني 60 زائد س بتساوي 65. يعني س بتساوي كام؟ س بتساوي 5. إذا لازم أضيف 5 أولاد مقابل إيه؟ مقابل 20 بنت. مجموع أعمار أب وثلاث من أبنائه 66. ما مجموع أعمارهم بعد 5 سنوات يا جماعة؟ طبعا يا جماعة بعد 5 سنوات الكل بيزيد 5 سنوات. الأب بيزيد 5 سنوات والتلات أبناء كمان. يبقى زدنا كام؟ 5 كده الأب وتلات أولاد كمان يعني زدنا 20. طب كله كان كام؟ 66 زائد 20 يا جماعة هيدينا 86. إذا كان شحن البطارية 55% تحتاج لمدة 8 ساعات ليكتمل الشحن. طب يا جماعة 100% محتاجة عشان توصل 100% ناقص لي كام؟ ناقص 45%. يعني 45% يا جماعة ده هما محتاجين شحن 8 ساعات. طيب بيقول لك إذا كان نسبة الشحن 33% كام ساعة يا جماعة محتاج ليكتمل الشحن؟ طبعا دي من 100% يا جماعة يدينا كام؟ يدينا 67%. يعني لو عندي يا جماعة محتاج 67% اللي هو الفاضي محتاج كام ساعة؟ أعتبرها س وأضرب تبادل عشان يا جماعة يجيب عدد الساعات. س هتساوي إيه؟ طبعا هقسم على 45. هضرب 8 في 67. 8 في 7 ب56 و8 في 6 48 وكمان 5 يبقى 53. نقسم على خلاص لما كده مثلا على 9 وعلى 9 دي فيها 5. 53 على 9 أقرب حاجة ليها يا جماعة 9 في 5 45 يبقى هنا 5. ومعانا كام؟ معانا 8 صح كده؟ طيب 8 يجي بعد 86 يا جماعة. 86 على 9
فيها 9 وباقي كام؟ وباقي 5. طب 5 على 9 ينفع؟ لا، نحط لها 0 وأحط هنا فاصلة. 50 يا جماعة على 9 فيها كام؟ أقرب حاجة ليها فيها برضه 50 على 9 فيها 5، صح كده يا شباب؟ ممكن أسيبها على كده، أقسم على 5 كمان وعلى 5. على 5 طبعا دي فيها 1، دي فيها 1 وباقي 4، بقت فاصلة 45 على 5 فيها كام يا جماعة؟ فيها 9. يبقى الحالة 11.9 طبعا بالتقريب أقرب حاجة لها كام؟ 12 ساعة. أقرب حاجة 12 ساعة. تلاحظوا الحل عندهم قريب من بعضه، لازم التركيز. سيارة انطلقت الساعة 6 صباحا بسرعة 100 كيلومتر في الساعة، وعندما قطعت 225 كيلومتر انطلقت سيارة أخرى. ما الوقت الذي انطلقت فيه السيارة التانية يا جماعة؟ طبعا مشت بعد مشت كام؟ 225 كيلومتر التانية انطلقت. طب أجيب الزمن، أحسب الزمن إزاي؟ الزمن بيساوي المسافة على السرعة. أما أقسم على 100 يا جماعة، الرقم زي ما هو والفصل بعد كام؟ بعد رقمين، يبقى 2 25%. إيه 25% يا جماعة؟ ده هي إيه؟ هل هي 25 دقيقة؟ لأ، دي 25% من الساعة، اللي هي الربع ساعة يا جماعة، يعني ساعتين وربع. أضيفها للساعة 6 تبقى الساعة عندك 8 وكام؟ 8 و15 دقيقة. 3 أزرار في لوحة مفاتيح، كل زر فيها رمزين وكلمة السر تحتوي على 3 خانات. ما أقصى عدد من كلمات السر بحيث لا تضغط على نفس الزر يا جماعة مرتين. دي أهم شرط عندنا، شرط مهم. هختار يا جماعة كلمة السر من هنا بحيث أضغط عليها مرة واحدة بس. يعني إما أختار علامة الدولار ساين أو الأربعة، الآت أو الاتنين، الهاشتاج أو التلاتة، وهكذا يا جماعة. طب الرقم ده بيكون من كام رقم؟ من 3 أرقام زي كده يا جماعة. تمام. طيب الأول يا جماعة عندي عشان أحط هنا أول رقم عندي كام فرصة؟ عندي 6 فرص. 6 يا جماعة، أقدر أكتب 6 وده العدد الأساسي. طب يا جماعة الرقم التاني محتاج عندي كام فرصة؟ طبعا لو ضغطت مثلا هنا على 4 وليكن 4 مثلا، إذا ده كله خلاص ما أقدرش عليه تاني، هو قادر يضغط على نفس الزر مرتين. يبقى عندي كده 4 فرص أهو يا جماعة، 4 فرص بس. أقول له 4. طب لا، ضغطت يا جماعة هنا مثلا خدت ولتكن الآت، يبقى الزرار ده خلاص انتهى. عندي كام فرصة كده؟ عندي 2. أضرب في 2 يا جماعة، اضرب كله في بعض بدل العدد الأساسي تجيب عدد الإيه؟ الطرق. 6 في 4 ب24 في 2 تساوي 48. يبقى عندي 48. السؤال يا جماعة يشبه النمط، بيقول لي هنا ما الرقم المجهول؟ جايب لك مع رسم زي كده وقال لي ما الرقم المجهول عندك إيه؟ أحاول أشوف قاعدة بنجيب بقى الرقم. طبعا الرقم ده أسفل شيء يا جماعة، أقل حاجة. تلاحظ عندك كده لو جمعت 3 زائد 3 ب6. طب أصبحت هنا مثلا يا جماعة كام عشان أجيب اللي تحت، لأن دي برضه اللي تحت 6 أصبحت 2 يعني قسمت على 3. طب نجرب هنا كده مثلا 9 زائد 15 ب24، اسم التلاتة ادينا 8. 2 زائد 4 6، اسم التلاتة ادينا 2. إذا ده يا جماعة نفس الكلام برضه، 2 زائد 4 6. 6 على 3 فيها كام؟ يساوي برضه 2. اختار 2. فصل ب 25 طالب، يريد المعلم اختيار مجموعتين من الطلاب. المجموعة الأولى فيها 19 طالب، المجموعة التانية فيها 11 طالب. كم طالب مشترك يا جماعة بينهم؟ طبعا ده موضوع إيه؟ شكل فين يا شباب؟ شكل الفين. المجموعة الأولى عندك إيه؟ سمي الأولى مسؤول التانية. الأولى يا جماعة 19، يعني إيه 19 طالب يا جماعة؟ هل كل اللي هنا بس 19؟ لأ، دي كلها على بعضها، يعني هنا وهنا مع بعض. التانية 11 برضه نفس الكلام، مشترك بينهم هنا وهنا يا جماعة، في منهم هنا وفي هنا. تمام كده؟ طب العدد كله كام؟ العدد كله 25. عشان أجيب المشترك يا جماعة أعمل إيه؟ اجمع بس مع بعضها. 25 زائد 11 بتساوي 30. اطرح منها 25 يدينا كام؟ 5. إذا يا جماعة المشترك هنا 5 طلاب، يعني دي من آخر 4 اللي هم الأولى بس 14 فقط الأولى لوحدها. هنا يا جماعة برضه الحسبة يبقى 6 بس، وهكذا يا جماعة. بعد 5 طلاب مشتركين. أنفق شخص خمس ما معه في اليوم الأول، وفي اليوم التالي أنفق زيادة عن اليوم الأول 1/10 من معه. ما نسبة ما أنفقه يا شباب؟ قال لي برضه سؤال على فكرة هنا خيارات مشابهة، وهي كل خيارات فيها صح وخطأ، بس هنا إن شاء الله يكون صحيح. أنفق يا جماعة في اليوم الأول خمس ما معه. اعتبر مثلا اللي كان معاه س،
اللي كان معاه تكون س، يبقى هو أنفق إيه؟ خمس س. طب اليوم التاني أنفق زيادة عن اليوم الأول، يعني زيادة عن الخمس يا جماعة، أنفق الخمس وزيادة عليه كمان عشر الباقي. طب باقي كام يا جماعة؟ لما أنفقت خمس باقي كام؟ باقي 4 أخماس. يبقى أول ضرب يا جماعة 4 أخماس من السين. جمع كل ده ونشوف يا شباب، خمس وخمس يبقى خمسين، خمسين سين. هنا اختصر على 2 وعلى 2 يا جماعة، هنا 2 وهنا كام؟ 5، يعني 2 على 25. أوحد المقام يا جماعة، أضرب برضه هنا فوق وتحت في كام؟ هنا في 5 هنا في 5، أصبحت 10 على 25 زائد 2 على 25 يا جماعة، هيديني 12 على 25. اختار. إذا كان بطارية الجوال مشحون بالكامل تكفي لمدة 48 ساعة، إذا تم استخدامه ساعة واحدة فقط. فإذا استخدم الشخص الجوال لمدة 4 ساعات يا جماعة بعد شحنه، كم ساعة تكفي الجوال يا جماعة؟ لو ساعة واحدة بس، استعملته ساعة واحدة، تكفي معاك 48 ساعة. ولو استعملته 4 ساعات يا جماعة، صار معايا قد إيه؟ هنا يا جماعة بنقع في غلط كبير. خلي بالك هنا فكرة السؤال في التناسب العكسي. ليه يا شباب؟ كل ما استعمل التليفون أكتر طبعا مدة الشحن يكون أقل. تمام كده؟ إذا عندي هضرب يا جماعة عكس إزاي؟ هضرب 4 في س ب4 س بتساوي 1 في 48. اقسم على 4 جاوب على 4، يبقى س هتساوي كام؟ 12. الحل عندي يا جماعة 12 ساعة لو استعملته 4 ساعات. في العادة يترك خالد جواله مفتوح، فإذا تركه مفتوح بدون استخدام تكفي البطارية 24 ساعة. تستخدمه تكفي البطارية 3 ساعات فقط. يعني يا جماعة إيه؟ ال 24 ساعة يكفوا استخدام 3 ساعات. 24 ساعة شحن في كام؟ 3 ساعات فقط استخدام. إذا شحن خالد جوال منذ 9 ساعات ثم استخدم الجوال لمدة ساعة 60 دقيقة، كيف تستخدم البطارية إذا لم يستخدم الجوال بعد ذلك؟ أول يا جماعة هو كان 24 ساعة، لما أخذ منهم 9 ساعات بدون استخدام أصبح يكفي فيه 15 ساعة. تمام كده يا شباب؟ طيب قبل ده كله ال 24 ساعة شحن يكفي استخدام 3 ساعات. طب ساعة واحدة يا جماعة بس تكفي كام ساعة؟ اقسم طرفين على 3 هيدينا 8، يبقى الساعة واحدة استخدام تكفينا إيه؟ مفتوح 8 ساعات. طب يا جماعة هو استخدم 9 ساعات، 9 ساعات خلاص. طيب يبقى عندي 15 ساعة، هو استخدم ساعة، يبقى نطرح منها كام؟ 8، يبقى لنا يا جماعة 7 ساعات. يبقى عندك 7 ساعات. إذا كان نسبة ما مع إبراهيم إلى ما مع حمزة 5 إلى 4 يا جماعة، إبراهيم إلى حمزة 5 إلى 4. طيب إذا أعطى إبراهيم لحمزة ريالين أصبح ما معهما متساوي. طب يا جماعة إحنا هنفترض إيه؟ يقول لك أنا أبدأ زي ما إبراهيم، هفترض مثلا ده 5 س وده 4 س. تمام كده؟ يعني 5 س يا جماعة والتاني 4 س. ده طرح منه ريالين وده زود عليه يا جماعة ريالين، أصبح متساوي. واضح كده؟ بص يا جماعة أجيب 4 س هنا والاتنين توديها هنا، يبقى 5 ناقص 4 س بواحد س. 2 زائد 2 يا جماعة تبقى بالموجب طبعا، 2 زائد 2 بتساوي كام؟ 4. يبقى س بتساوي 4. اضرب بقى عندك اهو 4 ضرب 5 يدينا هنا 20. 4 ضرب 4 يا جماعة 16، يبقى حمزة كان معاه 16 وإبراهيم كان معاه 20. السؤال التالي، احسب الفرق بين مساحة المستطيل أو المستطيل يا جماعة عندك أهو، طبعا المساحة بتساوي إيه؟ مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض. الفرق بين طبعا الكبير أصلا صغير يا جماعة، يبقى 18 ضرب 25 طرح 14 ضرب كام؟ 10. أضرب عادي عادي يا جماعة ودي عادي، بس هي التسهيل أقدر آخد 10 مشترك بينهم، تسهيل بس. طبعا دي ما هنا 10 أخدها مش هيبقى كام هنا؟ 14. لكن هنا يا جماعة أخدها زي 10. 5 من دي يبقى الباقي 5، و2 من دي يا جماعة يبقى الباقي كام؟ 2. 2 في خدت 2 معلش يبقى 9. إن 9 في 2 ب18. واضح كده يا جماعة؟ يعني 10 ضرب 5 في 9 ب45 يا جماعة، 45 طرح
14. طبعا ده كله 14. 5 في 4، 5 ناقص 4 1، 4 ناقص 1 كام؟ 3، تديها 310. اختار انا 310. انت اطرح بالطريقه اللي تعجبك انت، بس انا بحاول الاقي الطريقه ايه شرح سهل. باع شخص سلعه بتخفيض 20% ثم بتخفيض مره اخرى 10%، فاذا باعها بعد التخفيض ب 2700 ريال، كم سعر السلعه الاصلي يا جماعه؟ في يا جماعه بنقع في وهم كده بيقولوا لنا به مدراء التسويق في بعض الاسواق، يقول لك مثلا ايه، انا عندي خصم 20% او ثم كمان ايه 30% يا جماعه، 30%، فتتوهم ان مجموعهم كله على بعضه 50% يا جماعه. طبعا ده اقل من 50%، ان عمل 20 ثم عمل 30 للباقي وليس للاصل. تمام كده؟ ده اللي حصل يا جماعه هنا بالظبط، ده اللي حصل هنا. يعني هو عمل 20% خصم ثم عمل 10% للباقي اللي هو متخفض اصلا. فانا همشي بالحل العكسي يا جماعه، بالحل العكسي. 10% خصم معناه هو باع بسعر 90%، يعني 90% من السين بتساوي 2700. لما اجيب سين واحده يا جماعه اضرب مقلوب الكلام ده، مقلوب اللي هو كام؟ اللي هو عندك 100 على 90، طير صفر مع صفر، 27 يا جماعه 9 فيها التلاتة هتساوي 3، وبحط ايه؟ الاصفار، 3 اصفار. تمام كده؟ طيب ده هو ايه يا جماعه؟ ده السعر بعد خصم 20%، يعني هو 80% من المبلغ. 80% من المبلغ صاد مثلا هتساوي 3000. المبلغ الأصلي يساوي كام يا جماعة؟ اضرب مقلوب الكلام ده اللي هو 100 على 80، طيرنا صفر مع صفر، اقسم يا جماعة 30 على 8 مثلا، أقسم طبعا من هنا 30 على 8 أقرب حاجة لها فيها 3 وباقي 6، أصبحت يا جماعة 6 60 على 8 أقرب حاجة لها 7، لأن 7 في 8 ب56، بقى 4 بقى دي 40 يا جماعة، 40 على 8 فيها 5، نحط بس الصفر، مبلغ 3000 وكام؟ 750. كم عدد فردي مكون من رقمين يمكن تكوين من هذه الأرقام بدون تكرار؟ يعني ايه بدون تكرار؟ الكلمة دي معناها ايه؟ ما ينفعش مثلا تجيب 1 وواحد، ما ينفعش 7 مع 7 مثلا، ما ينفعش يا جماعة دي. تمام كده؟ طيب كلمة فردي يا جماعة يعني ايه فردي؟ يعني يبدأ أحاده بفردي، الأحد نفسه مثلا 43 53 مثلا 63 وهكذا يا جماعة. طيب يا جماعة عدد الفردي عندك مين فردي؟ عندك الواحد والتلاتة والخمسة والسبعة. الواحد ينفع يجمع نفسه؟ لا، يجمع الباقي كله. طب الباقي ده كم واحد؟ 1 2 3 4 5 6، يبقى يا جماعة عندي 6 طرق هنا، 6 زائد الرقم ده يجمع كام؟ طبعا ما يجيش مع نفسه، بس يجمع كل اللي هو الباقي 6 برضه يا جماعة، والخمسة يجمع 6 والسبعة يجمع 6 أرقام برضه، يجمع كله يا شباب. أضرب 4 في 6 بيساوي 24 عدد فردي بدون إيه؟ بدون تكرار. قارن بين س تربيع زائد ص تربيع ولا 144. طيب يا جماعة هتلاحظوا هنا في الأول المثلث يا جماعة مثلث قائم، ده الوتر. الوتر يساوي كام يا شباب؟ طبعا من فيثاغورس 6 8 إذا ده 10، يعني 6 تربيع زائد 8 تربيع بتساوي يا جماعة 10 تربيع اللي هي كام؟ اللي هي بتساوي 100. طب تلاحظ تحت يا جماعة نفس الكلام بالظبط، مثلث قائم الزاوية، هتلاقي عندك س تربيع زائد ص تربيع بتساوي كام يا جماعة؟ الوتر ده تربيع اللي هو كام أصلا؟ اللي هو 100. طب الطرف التاني بقى 144 يبقى ده أكبر، اختار باء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.